لله رب العالمين. عندنا افطار جماعي ان شاء الله اليوم للتلاميذ تاع الطلبه. ربي يتقبل ان شاء الله. واللي في باله حاجه ربي يقضيها له ان شاء الله. اها ربي يقضي الصالح. اها على الوجه ان شاء الله. سلام راس يا حمد. جيب دق يجيب سي الطالب. اروح قال لكم واحد ادعوا له ربي. ايه يا شيخ البشير. وين اللي صايم؟ وين اللي صايم؟ ها روح ادخل. ها وين اللي صايم فيكم؟ تا صايمه. ودي تا هذيك صح. زيد وين اللي صايم من هنا؟ تا صايمه صح. ها كاع من صباحها. هيا بالصحه والعافيه. ربي يتقبل. يديروا نوضوا الوجد واحد كيما لا فوق بالعقل. إلى حين الإفطار. أحمد هروح الشباب أهلا. أهلا هلا زيد واحد. لا فوضى. هذا فطور تاع عليا. يا شوفني شد طاوله. وش صافا هو نستعين بالخدمات. هذا الرئيس علموك واش راكم دايرين؟ لاباس عليه خاص راك علموك واش هاي نقول لك حل اقطع قبل زيد هاي. جيب الهون بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الكريم. تقبل الله صلاتكم وصيامكم وصالح الأعمال. إن شاء الله رانا في العشر الأواخر من شهر رمضان الفضيل، وإن شاء الله رانا نرتقب في ليلة القدر إن شاء الله بإذن الله تعالى. نسأل الله عز وجل باسمه الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد أن يبلغنا هذه الليلة في هذه الليالي العشر الأواخر إن شاء الله. وراكم في مدرسة الشهيد بودية التابعة لإرشاد الإصلاح بلدية الخنق، القائم عليها السي محمد بودالي، والمصور معنا الشيخ الحاج علي. نسأل الله عز وجل أن نتبركوا به إن شاء الله. الله يحفظك. من الناس الصالحين إن شاء الله. الله عز وجل أن يتقبل منا الدعاء إن شاء الله. إن شاء الله يا رب. وربي يتقبل إن شاء الله صلاة الصيام. واللي في باله حاجة ربي ما تنسوناش في الدعاء. هذه الليلة راها مباركات إن شاء الله. إن شاء الله. ربي يتقبل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. هاي إلى أن يحين وقت المغرب إن شاء الله نعاودوا نرجعوا لكم إن شاء الله بإذن الله. ها الفطورات تاع الشبيبة ربي يحفظهم، ربي يتقبل من أهلهم ويتقبل منهم إن شاء الله. عمرو مش طاب هذا ديال نص جاي ليه اروح يا سرحان دخل هذيك البسكليت دخلها.
هاي اللي يجي عندي كل اسم تاعو ياك. هاي يلا ويسموك تاع محمد. محمد حفصي شنو؟ أيمن محمد. حفصي محمد. محمد وانت؟ قاسمي جمال. ها؟ قاسمي جمال. قاسمي جمال. اسمي جمال وانت؟ حسرو. ها؟ رلبح مزرو. أيوب حجار. حجاري ايوه وانت؟ أحمد بودربل. احمد شو بودربالة. سيفيرو؟ بودربل يحيى. بودربالة؟ يحيى. يحيى. أحمد بن زيه. احمد بن زيان. قاسمي نزير. قاسمي؟ نزير. الزهاري. أبن رقوي. مشروي طه. وسني؟ مشروي طه. مشراوي. عصام العين. عصام العين. عايد عصام. هاي مشروع بشير. مشروع حبيب. محمد أمين العين. احمد بن طلع. حجاري عبد الباسط. اسمك؟ حجاري عبد الباسط. عبد الباسط. انت خلاص قلت ياك. زين انت مشروع بجليل. مشروع بجليل. عبد وش راكم جايين نديروا هنا يعني؟ جايين إفطار جماعي. افطار جماعي صح؟ واش اعطينا دعوه للناس اللي راهم يشوفوا فيك. ربي يحفظهم. ربي يتقبل منهم. ربي يكثر خير. زين وجماعه اللي قايمين عليكم ان شاء الله الشيخ البودالي والشيخ حمزه ربي ينجحهم كان. ان شاء الله يا رب ان شاء الله. هاي قولوا كاع ربي ينجحهم ان شاء الله. يلا حفظنا. اللهم انك عفو اللهم إنك عفو. كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. امين يا رب العالمين. ربي يتقبل. واللي يشوف اللي يشوف هذا الفيديو في باله حاجه ربي يقضيها له ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. ربي يبلغنا ليله القدر. هاو السي البودالي قايم على قلنا كلمه الشيخ البودالي. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هذه سنة حسنة أرجعنا أن نعلم لأبنائنا في المدرسة القرآنية، ومن خلالها يتعلمون نسكا من مناسك الإسلام وهو الصيام. وإن شاء الله نتمنى الله عز وجل أن يتقبل منا هذا العمل ان شاء الله. أن يجعل في ميزان حسنات والدينا وحسنات كل من علمنا وكل من له فضل علينا. امين يا رب العالمين ان شاء الله. شكرا الله يحفظكم ان شاء الله. اذا نحن في تحضير مائده الافطار ان شاء الله. التلاميذ هذو تاعنا ان شاء الله الطلبه عام كذلك الجماعه راهم قايمين على هذا الشيء ان شاء الله حتى ياذن المغرب راه قريب ان شاء الله. بعد الموضوع نصلوا الكيك واحد يوجدنا فطور هنا وبعد نصلوا بدون فوضى بدون كذا خلاص نصلوا في القاعة هذه خلاص بدون فوضى. اي روح الواحد يلا الواحد يريح لك الساعة. لا هكا عدل فيك منه. هاي من ها جايك واحد. ها شد على اخوك شد يا اخي ربي ان شاء الله يجعلها في ميزان الحسنات في عوادكم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اروحوا منا ثاني. ها منا ريحوا كل واحد قدام كاس. كل واحد قدام كاس ريحوا قاعد تفطروا ان شاء الله وقاعد تشربوا خلاص. اسمع قلنا له بدون كلام قلنا كل واحد يريح البصير. هاي راه الناس قاعد تشوف فيك. الحليب هذا نقص شويه من الكاس عمر قاعد بعض قاعد يشرب نقص شويه دير لنا. ريح اروح ريح خلاص ريح احنا ريح هكذا خلاص. لا شوف صل على النبي. صلى الله عليه وسلم. صل على النبي. صل على النبي. كي يولي يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم على حديث للصائم دعوتان خلاص. دعوة عند فطره ودعوة عند لقاء ربي. كي تلاقوا مع ربي سبحانه معناها الانسان كي يولي يدير يفطر هنايا الناس اللي تقول صايم كي يدير يفطر هذا الوقت وقت تاع سكينه وقت تاع دعاء. علاه؟ لانه وقت تاع استجابه ربي انك كي تدعي حاجه ربي يستجيبها لك خلاص.
مال اللي عنده دركا بدون فوضى، كل واحد بينه وبين روحه، الشيء يطلع يدك، تخاف في قلبك، كل واحد بينه وبين روحه، غمض عيني بينه وبين روحه يدعي ربي، تدعي ربي لوالديك، اللي امه مريضه يدعي ربي شافيه، اللي بويه مريض يدعي ربي شافيه، اللي حوس ينجح في قراءته يدعي ربي ينجح في قراءته، اللي كان ما عنده حتى حي يدعي لي انا، خلاص كل واحد يدعي دعوه بدون فوضى بدون خلاص. ادعوا لبوياتكم، ادعوا لبوياتكم واماتكم. ادعوا لبوياتكم، ادعوا لامهاتكم، ادعوا للمدرسه هذه، ادعوا للمسلمين، ادعوا لخاوتنا اللي راهم مثلا في غزه، اللي في فلسطين، اللي راهم اللي في جميع في سوريا، اللي في اي بلاصه راهم دركا مش لاقيين الحليف هذا، انتم راكم لاقيين الحليف لاقيين الدقله، كاين اللي مش لاقي كاع خلاص. دركا ادعوا، كل واحد يدعي بروحه، ما تشوفش بصافه، فهمت؟ اي احمد، يحيى، اي كل واحد يهبط راسه يدعي، ادعي وخلاص، ادعي هاتني اذن كيما تلقاش كاع، كيما تلقاش تدعي قول اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، خلاص كيما تلقاش كاع ادعي، صل على النبي صلى الله عليه وسلم. ادعي ديال امك راهم الله ادعوا لي معكم، ادعوا لي معكم، ادعوا العلماء والمشرب ان شاء الله يكون بالاستطاعه. ادعوا جماعه الباك كان اذا بحال الباك سمعت البكالوريا اي. بالدراهم. نتلاقاو معكم بعد ان شاء الله. احمد شو تدعي؟ تدعي لي ولا ولد؟ احمد تدعي لي ها؟ ايش تقول؟ خلاص هذا مره يدعو ربي خلاص. اي ساعد خذ بيد خذ يزيد. صلاة المغرب الآن. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. آخرة حسنة وقنا عذاب النار. حاط سواد يا هاد العيد. طبعا نحن في مدرسة القرآنية بودية تابعة لمدرسة أو جمعية الإرشاد والإصلاح بلدية الخند. نحن في إفطار جماعي لطلبة هذه المدرسة تحت إشراف أخونا البودالي ربي يحفظه، وأخونا حمزة رئيس المكتب البلدي ربي يتقبل إن شاء الله. بعد قليل إن شاء الله سيرفع على مسامعنا أذان المغرب ونفطر إن شاء الله. دعواتكم الله يسلمك ويعطى الله يسلمك إن شاء الله. واللي في باله حاجة إن شاء الله ربي يقضيها له إن شاء الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
اللي راهم تشوفوا في الفيديو قال لكم ادعوا لنا، واش تقولوا له؟ اللهم اقضي حوائجنا. اللهم وفق كل من استوصانا بالدعاء بما تحبه وترضاه. هاي هذه في المدرسة القرآنية في بلدية الخنق، أرشاد الإصلاح. الشهادة وراه اللي يربى. ادعوا له، هيا ادعوا له جماعة. هني اللهم وفق إخواننا المقبلين على اختبارات بما تحب وترضى. اللهم سهل عليهم ووفقهم يا رب العالمين. مع الشهادة التعليم الأساسي. هيا اللي في باله دعوة يقولها. دعاء تاع الأطفال الصغار راه مستجاب، اللي في باله دعوة يقولها. كان حديث النبي صلى الله عليه وسلم جامع في الدعاء. لا طلب. كان حديث النبي صلى الله عليه وسلم جامع في الدعاء. سيدة عائشة قالت النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث جامع. قال قولي اللهم إنا نسألك، أنا نقول وأنتم معاك قولوا آمين. قولوا آمين بقى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك مما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك مما تعوذ منه. اللهم ما قضيت لنا في هذه الدنيا من أمر فاجعل أمره كله خير. آمين. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله ادعوا نجيبوا الدعاء الصوت. يقول الانسان صاحي كاين واحد الدعاء ثاني يقولوا ذاك الدعاء ومن بعد نفطروا ومن بعد خلاص. هذه راه عملنا فريق الجمل الايتام الجمله 400 محسنين كانوا يدعونا معكم في هذا الشهر الفضيل. واحده قالت لنا ادعوا لي ابني راه توفى، ادعوا له ان شاء الله ربي يرحمه. كل واحد عنده واحد الشهاده واحد الباص واحد راهم نفوها للايتام يشربوا بها كسوة العيد الايتام. ادعوا لهم ان ربي ان شاء الله يتقبل منهم. قولوا امين. أيضا يجيبوا دعاء تاع الافطار. حمزه يقول وانتم تعاودوا خلاص. اللهم إليك صمت. اللهم بك صمت وعلى رزقك افطرت ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله. بسم الله. هاي يبدأ. بسم الله اللهم صل. يا تدفتر. كملوا ولا حليب قدام. زيد حليب. ما جربوش. هاكا سام بلالي هذاك اللي مدفق هذا. ها اخذ داك اللي كملوا اللي قدام. اللي كاش حبه يكمل. خلاص ما عنديش شكون.
على ابو بكر انتم يا ربي. هيا نلتقوا ان شاء الله